شكرا على كثر اتصالك ووقفاتك يا صاحب صار الوفا مذهب له. اثر الوفا والطيب طبعك وملاتك، ومن كل له مع الناس ملة. ومن بيوت وفيات انت نصتك مثل الكواكب بالسما مستقلة. كتبتها لرضاك من طيب خواتك يا صاحب الرجم العلا صاعد له. حر تلومسنا على الصيد هدات، صيده سمن ولا يصيد المخله. وكثرة ترحيبك وللضيف فزاتك تعطي عن الامجاد صدق الادلة. وذباحه المترديه تحت نعلاتك اللي عسى سلال باق عايس له. ولا انت يا تركي تنامس كراماتك سحابة عقب العشاء مستهله. هذا موجز عن تفاصيل حضراتك يا طيب انجز للبيوت اطمحله. صرتم على الهقوه وانا عنده هقوات، وفداك منه صاحبه يستقله. ارسلت لك نظم الجواهر ووصلات في صفحة الواتساب وافتح سجله. تصلح على البرواز في جنب صورات بالمجلس اللي مجلسه ما تمله. تشوفها الاجناب ولا جماعاتك وخلي الحسود يموت من زود غله. دام الحمية يا ابن عمي طبيعاتك تستاهل التمجيد والمدح كله. باسمك يا تركي سجلت لك وبصمات من شاعر رايح عظيم ويدله. اسلم وسلم وانت نفخار بمدحاتك لو تنتشر بسناب ولا المجلة. شكرا على كثر اتصالك ووقفاتك يا صاحب صار الوفا مذهب له. شكرا على كثر اتصالك ووقفاتك يا صاحب صار الوفا مذهب له. اثر الوفا والطيب طبعك وملاتك، ومن كل له مع الناس ملة. ومن بيوت وفيات انت نصتك مثل الكواكب بالسما مستقلة. كتبتها لرضاك من طيب خواتك يا صاحب الرجم العلا صاعد له. حر تلومسنا على الصيد هداك، صيده سمن ولا يصيد المخله. وكثرة ترحيبك وللضيف فزاتك تعطي عن الامجاد صدق الادلة. وذباحه المترديه تحت نعلاتك اللي عسى سلال باق عايس له. ولا انت يا تركي تنامس كراماتك سحابة عقب العشاء مستهله. هذا موجز عن تفاصيل حضراتك يا طيب انجز للبيوت اطمحله. صرتم على الهقوه وانا عنده هقوات، وفداك منه صاحبه يستقله. ارسلت لك نظم الجواهر ووصلات في صفحة الواتساب وافتح سجله. تصلح على البرواز في جنب صورات بالمجلس اللي مجلسه ما تمله. تشوفها الاجناب ولا جماعاتك وخلي الحسود يموت من زود غله. دام الحمية يا ابن عمي طبيعتك تستاهل التمجيد والمدح كله. باسمك يا تركي سجلت لك وبصمات من شاعر رايح عظيم ويدله. اسلم وسلم وانت نفخار بمدحاتك لو تنتشر بسناب ولا المجلة. شكرا على كثر اتصالك ووقفاتك يا صاحب صار الوفا مذهب له. يا صاحب صار الوفا مذهب له.